فينكم يا الفئران يا الكراكيز يا أشباه المسؤولين؟ راه ماتوا أكثر من 70 مغربي، تخباو في الجحور ديالكم، تخباو في الفيلات ديالكم يا الشفارة يا المنافقين. هادشي راه جراء الفشل ديال السياسات ديالكم اللي خلاتنا أننا نفقدوا 70 شاب أو لا أكثر، والعالم كله كيتكلم. راه ترامب تكلم، راه بيدرو سانشيز راه كيتسالى سبته وكل دقيقة كيتكلم، راه ميلوني تكلمات، راه إيلون ماسك تكلم، راه الناس في الصين تكلمات، راه الجارديان تكلمات، وراه الصحف العالمية كلها تكلمات إلا المسؤولين ديالنا. والمشكل غدا بوجهكم حمر، وراه ما بقات حتى حاجة، شهر وتبدا الحملة الانتخابية وتخرجوا وتهضروا مع المغاربة، وانتم حتى العزاء ما عزيتوهمش فولادهم، فولاد الشعب، وتقول لهم لا حنا غنديروا لكم، لا حنا البرنامج، لا حتى واحد ما بقى كيثيق فيكم. والمواقف الصعبة بحال هذه تثبت بأنكم مجرد كراكيز، بأنكم مصالحين التوزة، وبأنه تتهمكم غير مصلحتكم، وبأنه أصلا ما عارفين شنو تقولوا. غير خرجوا وضحوا للناس، غير خرجوا حطوا الناس في الصورة، غير خرجوا حضروا، غير خرجوا قول لهم شنو التوجه، شنو يديروا، واش يكملوا، واش يحبسوا، واش كاين خطر، واش غير عطيونا معطيات رسمية. واش عباد الله دابا كلشي تنجيبوه من برا، كلشي تنجيبوه من قنوات عالمية، والو ما قلتوا لنا حتى حاجة، والمغاربة كيموتوا فوضى وهجرة جماعية ماشي سرية، علانية. وتنشوفوا بأنه في كل مدينة عباد الله الشباب شادين الترانات والكيران وكذا، وكل شيء غادي للفنيد وقنيضة في الناظور في مليليا، وانتم ساكتين. ما هو دوركم؟ ومن أنتم؟ ولاش كاينين؟ لاش كاينين؟ دخلنا عليكم بالله، لاش كاينين اذا ما كنتوش غتكلموا وتعطيونا معطيات ونصائح وتوجيهات ووعود؟ غير كذبوا علينا. الثقيلة عباد الله، الصمت عباد الله، والو، الزم الطمع عباد الله، ما قلتوا لنا حتى حاجة والو. واش هذا خوف؟ واش هذا عدم القدرة على تحمل المسؤولية؟ واش خايفين من لسانكم؟ واش عارفين شي حاجة حنا ما عارفينهاش؟ لأن هادي راه ألغاز. وكيفاش انت كتفرج في البلاد بأنه كتخوى والمسؤولين ديالنا ساكتين؟ راه علامات استفهام كبيرة. أنا اللي دار لي راسي دابا أكثر من هذا الشيء ديال أنه الناس المغاربة تيخويو والشباب، وشفنا مشاهد نيت اللي العجب العجاب، هو هذا الصمت ديال المسؤولين. بغينا نشوفوا شي رواية رسمية نتبناوها، نحللوها، نشوفوا مدى منطقيتها. سكات دابا. واش هاد الشيء عجبكم؟ واش ما عجبكمش؟ واش الصمت علامة الرضا؟ ما عجيب، قسما بالله إلا عجيب. وأتساءل اش من قلوب عندكم، واش من ضمائر عندكم، أنك تكون في موقع مسؤولية ومنتخب وسياسي وغدا غتخرج تواعد الناس وتتكلم معاهم، ووقع هادشي في البلاد والعالم كله كيتكلم، وانت عاطي لراسك حق الصمت. اودي اودي، ماش غنقول لكم.